مرحبا بكم في نوفيل فيديو. اليوم غادي نهضروا على les pectoraux. في هذا الفيديو غادي نعطيوكم des conseils pour avoir des gros pectoraux. Donc بقاو معنا وما تزابوش. Donc plusieurs personnes souhaitent avoir des pectoraux عراض وكبار, mais ما عندهمش une idée sur le type d'entraînement اللي خصهم يديروا ولا avoir la bonne méthode pour y arriver. Donc في هذا الفيديو غادي نطرقوا بزاف د المسائل sous forme de 5 points. أول حاجة, quel est le volume minimal pour maintenir la taille des pectoraux. علاش هاد la question? Parce que خصنا نعرفوا combien de fois خصنا نترينيو les pectoraux, ولكن en même temps نعطيو الوقت الكافي les pectoraux باش يرتاحوا et donc يديفلوباو. دونك حيت كنعرفوا كاملين لو موسكل في الوقت د الراحه هو فين كيديفلوبا, ماشي في الوقت ديال لونطرينمون. الوقت د لونطرينمون تو ديتروي لو موسكل, وفي الوقت د الراحه كيعاود يبنى الموسكل اي دونك كيكبر. دونك شحال مره في السيمانه نترينيو لي بيكتورو, ولكن او ميم طون ما نفوتوش اون ليميت و كنخدموا بزاف وما كنعطيوش الوقت الكافي لي بيكتورو باش يرتاحوا ويديفلوباو. جينيرالمون سي 8-7 par semaine. Par exemple, 4 ديال 7 نهار الاثنين ديال ديفلوبي كوشي, و4 ديال 7 نهار الخميس ديال شوفال ولا اللي كيعيطوا له انكليني. 8-7 par semaine est le volume minimal pour voir des résultats les pectoraux. ولكن plus de 17 par semaine ديال les pectoraux تما كتلقى des résultats. اللي ننصحوا به هو avoir des sets entre 12 et 27 par semaine. Moins de 12 sets par semaine تقدر ما تلقاش دي ريزولطا اللي بغيتي. plus de 20 sets par semaine ما كتخليش الوقت الكافي لي بيكتورو باش يرتاحوا ويديفلوباو. ما بين 12 و 27 par semaine هما اللي نقدروا نصحوا به باش تشوفوا لي ريزولطا لي بيكتورو. Maintenant دوزو la fréquence de l'entraînement par semaine. Donc pour les gens اللي باغيين يشوفوا rapidement les résultats لي بيكتورو كنصحوا ب 3 fois par semaine. كاين اللي كيفوت 3 fois par semaine voire 4 5. ما نصحوكمش بهم. علاش؟ باسكو لي موسكل ديال البيكتورو سون دي موسكل تري كومبلكس وكياخدو بزاف الوقت باش يرتاحوا ويديفلوباو. دونك 3 fois par semaine سي ايديال. دونك بنادم اللي عنده لي بيكتورو كبار وعراض une fois et demie par semaine est idéal. une fois et demie par semaine تقدروا ما تعرفوش شنو هي. دونك une journée في la semaine غتمشي programme dédié seulement les pectoraux. Donc غتخدم ديك النهار غير لي بيكتورو et demi. جونغ تمشي لاصال شي نهار يكون عندك الكتاف ولا يكون عندك الرجلين, ولكن او ميم طون تقيس شويه ديال لي بيكتورو, شي دو موفمون ديال لي بيكتورو باغ اكزومبل. ندوزو لانتونسيتي. لانتونسيتي ça veut dire le nombre de répétitions. بزاف لي ريبيتيسيون ما نصحوش به, ما بين 5 و 8 ديال لي ريبيتيسيون بور شاك سيت تقدر تلقى دي ريزولطا انورم. ما بين 5 و 8 لي ريبيتيسيون, ولكن تقلو مزيان ديك لي ريبيتيسيون, تقلو مزيان. بزاف لي غرو موسكل باغ اكزومبل لي بيكتورو تقل بزاف, ولكن لو نومبر دو ريبيتيسيون سي entre 5 et 8. لي بتي موسكل باغ اكزومبل لي بيسيبس لي تريسيبس من الاحسن ما تقلش فيهم بزاف, هما اللي ما خصكش تقل فيهم بزاف, ولكن لو نومبر دو ريبيتيسيون يكون كتير. دونك entre 5 et 8 ريبيتيسيون حتى ل 12 répétitions, ما تفوتوش 12 répétitions. Donc maintenant je vous les 3 exercices majeurs pour les pectoraux. Le premier exercice هو les mouvements horizontaux. نقدروا نلقاوهم le bench press, ça veut dire développé couché, soit la barre ou là les haltères. Deuxième exercice هو l'incliné ou la cheval, soit bien la barre ou là les haltères. Le troisième exercice, on met les exercices d'isolation. Maintenant, dozo l'amplitude du mouvement. Donc, هنا كنشوفوا بزاف في لا سال بنادم كينيور هاد لو بوين هذا اللي très important pour le développement ديال les pectoraux. Donc, l'amplitude du mouvement, خص الموفمون يكون exact. Ça veut dire que كنشوفوا بزاف بنادم كيتسقل وكيدير النص ديال لو موفمون, اولا كيجيب صاحبو يدير معاه الخدمه كامله. دونك هنايا اولا ما كتعطيش فرصه لي بيكتورو باش يديفلوباو, وثانيا لو ريسك دو بليسيور كيكون كبير بزاف. دير لو بوا اللي تقدر دير فيه ما بين
8 و 12 ديال لي ريبيتيسيون وملي تكون كدير لو موفمون باغ اكزومبل لو موفمون اوريزونتال ديفلوبي كوشي قيس لا بار بصدرك وطلعها. Maintenant ندوزو لي تكنيك ميتابوليك للصدر. Parmi les méthodes كاين superset. كاين superset كتدخل فيه un mouvement d'isolation un mouvement de compound ولا presse. Un mouvement d'isolation, l'écarté couché avec les haltères. Juste après, incliner cheval par exemple. Ou dire le maximum possible حتى تعيا. Le métabolisme qui يكون خدام مزيان كتحس بصدرك vraiment عيا. Une autre technique اللي كيعيطوا لها سميتها le sandwich d'isolation ولا هاد لا تكنيك احسن من الاولى. علاش؟ باسكو كدير ان موفمون مور ليزولاسيون ما كتعطيش فيه 100% باسكو كتكون الصدر ديالك ديجا عيا من لي زيكزارسيس ديزولاسيون دونك ميمكنلكش تقل ديفلوبي كوشي ولا لانكلين. دونك لا تكنيك دو ساندويتش ديزولاسيون مزيانه على باسكو كتبدا بان اكزارسيس كومباوند موفمنت باغ اكزومبل ديفلوبي كوشي اللي كتسالي لي سيت ديالك ديال ديفلوبي كوشي كتمشي دير دي سيت d'isolation, par exemple l'écarté couché avec les haltères. Après le mouvement d'isolation, كتسالي l'exercice ديالك بان compound movement بحال الاول enfin ماشي بحال الاول ولكن différent. par exemple الا بديتي développer couché في الاول كتسالي بشوفال دونك كيكون لو موفمون ديزولاسيون في الوسط بحال هكا كتكون بديتي بالكومباوند موفمنت تقلتي فيه ما عييتيش بزاف ودرتي ابخي الموفمون ديزولاسيون كتكون مازال فيك لينيرجي. دونك فوالا دونك هادو كانوا quelques conseils pour développer les pectoraux ديالكم. دونك ça veut dire développer le volume ديال les pectoraux ديالكم. الا كنتو عندكم دي كيسيون خليوها في لي كومونتير نجاوبوا عليهم prochainement في d'autres فيديو وما تنساوش تلايكيو لا فيديو بارطاجيوها et puis نتلاقاو في une autre vidéo inchallah. À très bientôt.